في آلية. هذا مقر الجيش، البيت قدامه لازم تكون بآليات. هاكو عسكري، تعال شوف. وينه؟ شوف انت حطيت راسك قدامك كمان. تفضل. عسكري؟ ايه. القاع على السطح؟ لا، على اليسار. أدري على القاع. ايه. يمشي؟ واقف ايه غاد بالقرنة دي. آلية ما بي آلية؟ لا ما بي آلية، مبين. خالص. آلية ما بي، لا. بس العسكري. بس قاعد عليه حيوان. ها؟ قاعد. شوفني. ها اقطع شوفه. هاكو. هاي مرة ولا عسكري؟ والله. يا شيخ. لا تخاف. مرة هاي يا شيخ. طيب مرة شو كنت تعمل هون يا شيخ؟ ثبت. هاي مرة تحت ملفع. مو؟ بلا بس قام تخبز كأنه شيء. ايه.